أرواحنا لك فداء يا زينب يا زينب، هيها فزي خذي خدا يا زينب يا زينب، أرواحنا لك فداء يا زينب يا زينب، هيها فزي خذي خدا. صرختنا حيدرية تستقبل المنية، تحلم بعد أمية زينب ترد ثبية. خط أحمر العقيلة يسبوها مستحيلة، مرقدها نعتنيلة وسط المهاج نشيلة. شلون زينب حارس ما عدها، شلون لو يتهدم مرقدها، شلون